دائما بيخطر في البال. في حال أنا حطيت الويدج ولا يزال الباند لا تنطبق على الجدار اللثوي، ما العمل؟ في حال كانت المسافة متوسطة ممكن هون نحن إنه نستخدم السكشنال بشكل أساسي مميزة هون فوق مستوى حافة اللثة، لأنه رح يقوم بأنه يعطيني كونتور مقعر للباند. عندي أيضا تقنية البيجي باك ويدجينج، والبيجي باك ويدجينج تعني أنه نحن نحط ويدج وفوق ويدج بنفس الجهة وليس من جهتين متعاكستين. بالنسبة لارتفاع الباند دائما نحن بنحاول أنه يكون نحكي أيضا عن بعض أنواع الماتريكس الأخرى الموجودة في السوق اللي ممكن تساعدنا نحن نضع الويدج من الباكل أو من اللينغوال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حنحكي اليوم إن شاء الله عن أهم الأسرار والنصائح اللي تفيدنا في عملنا قبل تطبيق حشوات الكومبوزيت من خلال عمل الماتريسينج والويدجينج أو وضع المسندة والأوتاد. خلونا نبدأ. نتابع اليوم إن شاء الله خطوات عمل حشوات الكومبوزيت في سياق السلسلة اللي كنا بدأناها. بداية أود الإشارة لوسائل التواصل الاجتماعي، يسرني تلقي أي استفسار أو اقتراح منكم، كما أتمنى أنه تدعموني من خلال اللايك، الاشتراك والمشاركة للمحاضرة والاشتراك في قناتي على يوتيوب. في البداية خلونا نعطي تعريف للماتريكس. عملية الإسناد هي إجراء يؤمن جدار مؤقت محوري يحيط بمنطقة بنية السن المفقودة، فبيعوض لي الجدار، وبالتالي نستطيع من خلال الماتريسينج نأمن بناء شريط يلتصق بالسطح السن المجاور، ونستطيع من خلاله بناء السن أو الجزء الذي تم فقده من السن. بمعنى آخر المسندة هي نوع من الشرائط عبارة عن باند يستطيع الالتصاق بسطح السن المجاور وتأمين قدرة على ترميم الجزء المفقود من السن بطريقة صحيحة. طبعا هذا يعني أنه استخدام الماتريكس يكون بشكل أساسي عند فقد السن لجدار ملاصق، وبالتالي نحن نتكلم عن استخداماتها ضمن سياق نخور الصنف الثاني. طبيعة الحال المسندة مهمة جدا لتثبيت الويدج، وبيتم تثبيتها أو إغلاقها على سطح السن بجوار الفقد من خلال الويدج. هون بدي أشير لنقطة أنه دائما ينبغي أنه نحن نضع الماتريكس قبل وضع البوند وقبل الترميم وليس بعد. بالنسبة للوظائف اللي بتأمن ليها الماتريكس والويدجينج، أول شيء نحن من خلال الماتريكس نستطيع تأسيس كونتور أو محيط ملائم للريستوريشن بطريقة صحيحة. أيضا تعطيني البروتكشن، وأعني بذلك حماية السن المجاور، لأنه عملية حماية السن المجاور تبدأ طبعا من أثناء التحضير، وكنت تكلمت عن ذلك، وتمتد لعملية الترميم أو ريستوريشن. خلال عملية الترميم نحن لابد من حماية السن المجاور أنه يتعرض للبوند اللي نحن بنعرف أنه بيعمل إيتشنج، أو حتى لو استخدمنا الفوسفوريك أسيد أيضا من خلال عملنا اللي بيدك الحشو ممكن نحن يحصل التصاق مع السن المجاور، فالبروتكشن يشمل السن المجاور من خلال استخدام الماتريكس. أيضا نستطيع الحقيقة أنه نعطي مارجينال انتجريتي تمنع الزيادة في الحواف باتجاه اللثة، وهذا الحقيقة أمر مهم جدا للحفاظ على صحة النسيج حول السن أو البيرديونتال تيشوز. الأمر الرابع هو إمكانية الحقيقة أنه نعمل باكينج للريستوريشن بشكل نقدر نزيد كثافتها وانطباقها بالضغط. لولا وجود هذا الشريط اللي بتأمن الماتريكس وبيعززه الويدج، فما رح نقدر كل ما عملنا باكينج رح نلاقي أنه الحشوة انسابت نحو الجوانب وخرجت عن حافة السن. الأمر الخامس هو منع حدوث التثبيط التبلمري اللي بيصير بحضور الأو2 أو الأكسجين، وخصوصا في المنطقة الملاصقة، وهي مناطق مهم جدا نحن أنه نمنع وصول الأكسجين، أنه نمنع تثبيط التبلمر، لأنه نحن بنعرف بهذا الشكل نحصل على تبلمر كامل، وهذا بيؤدي لأنه الحشوة تكون أقل اصطباغا. الأمر السادس هو تحسين ملمس السطح على المستوى البروكسيمال وول أو الجدار الملاصق للحشو، وأيضا نعومته اللي صعب تتأمن من دون وجود هذا الشريط أو الباند. بطبيعة الحال نحن بمجرد أن نقول أنه استخدام الماتريكس يكون في سياق نخور الصنف الثاني أو الكلاس 2، نعني بذلك أنه من خلال عملية الماتريكس أو الماتريسينج نستطيع تأمين 3 بنى تفقد في عملية نخور الصنف الثاني. نحن بنعرف أنه لما بيصير في عنا نخر صنف ثاني فبيفقد البروكسيمال كونتور، المحيط الملاصق المحدب بالطريقة الصحيحة، نفقد أيضا الكونتاكت إيريا، ونفقد المارجينال ريج،
أو الارتفاع الحفافي. فيما يخص المارجينال ريدج، أهم الاعتبارات التي تتعلق بصناعة المارجينال ريدج، ثخانة المارجينال ريدج بتكون تقريبا بحدود 1.5 ل 2 ملم. بالنسبة لمستوى جينيفا أوكلوزال أو من الناحية اللثوية الإطباقية، دائما نحن بنخليه يكون تقريبا بنفس مستوى السن المجاور، ممكن نرفعه تقريبا بحدود نص ميلي إلى ميلي من أجل إتاحة الفرصة لعملية الإنهاء والتلميع، لكن دائما يفضل أنه يكون عند مستوى المارجينال ريدج للسن المجاور. في حال كنا عم نشتغل على سن لا يوجد بجانبه سن مجاور، يعني هناك سن مفقود، نعمد لأنه يكون ارتفاع المارجينال ريدج أقل من مستوى الحدبة تقريبا ب1.5 ل 2 ملم. الأمر الأخير اللي بدي أحكي عنه هو أنه المارجينال ريدج يتم بناؤه بشكل عمودي على الجدار الحفرة أو قاع الحفرة، تقريبا زاوية منفرجة. هون بدي أشير لفارق كتير هام لازم نلاحظه بين الماتريكس الاحترافية زي السيكشنال ماتريكس وبين الماتريكس الشائعة الاستخدام التفلومير. خلونا نشوف كيف لما نضع الويدج أو الوتد لحتى نعمل إطباق الباند عند مستوى الجدار اللثوي، حنشوف كيف إنه التفلومير تعطيني هذا الشكل القائم، وبالتالي ما بتعطيني القدرة على إنه أنا أعمل كونتور بعد منطقة المارجينال ريدج وعن منطقة الكونتاكت إريا بطريقة صحيحة، على عكس السكشنال ماتريكس يلي هي مبرمج الباند ليعطيني هذا الكونتور. طبعا حنتكلم مع تقدم المحاضرة عن أنواع الماتريكس والفروق بينها واستعمالاتها كل في مكانه. بالنسبة لنقاط التماس أو الكونتاكت إيريا، حنشوف طبعا بالنسبة للأسنان الأمامية أنه نحن تحكمنا قاعدة 50-40-30 اللي كنت تكلمت عنها لما حكيت عن ضمن سلسلة All About Porcelain Veneer، وتكلمت الحقيقة عن هاي النقطة بالتفصيل. بالنسبة للأسنان الخلفية فنحن بشكل عام بتكون نقاط التماس تتوضع في الثلث المتوسط من الجدار الملاصق، أكثر قليلا أو أقرب قليلا للبكل أو للجدار الخدي منه إلى الجدار اللساني. ومجددا بدي أقول إنه الشكل هذا اللي بنشوفه لنقاط التماس اللي بتوافق مع كونتور السن المحدب بيأكد حاجتنا لمساند أو لماتريكس مختلفة عن الشائع استخدامها اللي هي التفلومير، اللي بتعطيني كونتور عمودي مسطح لا يتوافق مع شكل الكونتور الطبيعي والكونتاكت إريا أو نقاط التماس والمحيط الخارجي لسطوح السن. ننتقل الآن للحديث عن مكونات الماتريكس. طبعا الماتريكس تختلف في الماركت، وطبعا تختلف مكوناتها بحسب اختلاف تصميمها، لكن أنا حأتكلم على العموميات. بشكل عام أي ماتريكس في السوق تقريبا حنشوف إنه هو بيتكون من باند الشريط يلي بيعطيني السطح والنقاط التماس والبنى اللي حكيت عنها، وأيضا الرينج يلي بيعمل نوع من التثبيت للباند على الأسنان، وبيعطيني كمان قدرة على أنه يعمل لي فصل بين السنين. وعندي أيضا الوتد أو الويدج يلي أول شيء بيتيح لي انطباق الجزء اللثوي من الباند على الجدار المقابل بحيث ما يكون في عندي أي ليكيج في هالمنطقة، أي تسرب، وأيضا يؤدي لأنه يعمل لي أيضا فصل إضافي بين السنين، وهو أمر مرغوب فيه، رح نتكلم فيما بعد عن ذلك. مثل ما أننا شايفين الويدج والباند والرينج. خلونا نتكلم عن هاي المكونات بالتفصيل. المكون الأول مثل ما شاهدنا الماتريكس رينج، والحقيقة الماتريكس رينج يختلف شكله بحسب نوع الماتريكس. حنشوف مثلا الجاريسون، حنشوف البالودنت، حنشوف التور في ام ماتريكس رينج. فالعديد الحقيقة من الرينجز تختلف حسب مثل ما قلنا الشركة والتصميم. طبعا هناك أيضا أنواع أخرى مثل التوفلمير والسادل حنشاهده لاحقا بالتفصيل. وفي بعض الشركات مثل التور في ام مثلا عندها نمط سيكشنال مثل ما أنا شايفين، وعندها أيضا تصميم السادل ماتريكس. مثل ما قلت راح نتكلم في متابعتنا للمحاضرة عن التفاصيل هاي بشكل أكبر. المكون الثاني وهو الباند. هون خلينا نحكي عن بعض القواعد في تطبيق الرينج والباند، لأنه هون بتبدأ تلعب دور التفاصيل هاي بأنه نحصل على حقيقة ماتريك جيد يساعدنا على بناء حشوة ناجحة. بغض النظر أول شيء عن نوع المسندة أو الماتريكس،
حنشوف انه سواء في التوفلماير او بالسادل او بالسكشنال ماتريكس الباند دائما يفضل انه يكون قاسي. والامر الثاني انه نضعه بشكل مركزي، يكون تماما المركز تبعه متوافق مع مركز السن. طبعا هذا الأمر بيتيح لنا أنه نحصل على نقاط تماس صحيحة مع السن المجاور، وبيعطيني القدرة أنه أعمل التماس الصميمي المرغوب على طرفي السن المراد ترميمه، لأنه الرينج لما بدها بدها ترتكز على الباند والجدارين المحيطين بالحفرة، فبالتالي بقدر أنا بهالشكل أنه أضبط الكونتور بشكل صحيح للباند. بالنسبة لارتفاع الباند دائما نحن بنحاول أنه يكون تقريبا ارتفاعه مع نفس المستوى للمارجينال ريج للسن المجاور، أو نرفعه قليلا حوالي 1 ملم. ضروري طبعا الباند دائما يكون أملس تماما. لو شفنا من خلال مثلا نحن عم نحاول ندخل الباند انه صار فيه نوع من التشوه، فيفضل انه نستعمل باند جديد. طبعا ايضا من الاشياء المهمة بتطبيق الباند انه يمتد تحت مستوى اللثة. ما ينفع نحن نحط الباند ونطبق الرينج وفي جزء من تحت من عند اللثة، جزء اللثوي للحفرة لم يتم تغطيته. يجب ان تمتد الباند تحت الجدار اللثوي، والا الحقيقة لا يكون هناك فائدة من استخدامها. وايضا بعد ما نحن ننزل تحت اللثة حنشوف فيما بعد كيف الويدج أيضا حيعمل دفع للباند أو للشريط باتجاه الجدار اللثوي ليعمل انطباق كامل ويمنع التسرب في هذه المنطقة. طبعا مثل ما حكينا حنشوف أنواع مختلفة، سواء السادل ماتريكس، سواء التوفلماير، سواء السكشنال ماتريكس. القواعد تقريبا هي نفسها مع الجميع. بالنسبة للسكشنال باند حنشوف انه الشرايط كلها تقريبا سواء الجاريسون او البالو او التور في ام وغيرها جميعها لها نفس العرض من الناحية الدهليزية اللسانية من الباكال لينغوال، وتختلف فقط في طولها من النوع بالاتجاه الإطباقي اللثوي. خلونا نتكلم عن قرب أكثر لبعض الأنواع المختلفة للماتريكس. قلنا نحن أنه عنا التوفلماير، ما راح أتكلم عنها، جميعنا يعرفها ولا أفضل استعمالها. عنا أيضا سيكشنال ماتريكس اللي من أشهر الأمثلة عليها الجاريسون والبالودينت، كلهم نفس التصميم، رينج وباند، وبيبقى عندي ويج، يختلف فقط شكل أو تصميم هي البنى. أيضا عنا التور في ام اللي يوجد منها نوع سيكشنال ويوجد منها نوع سادل. بالنسبة للبالودينت الرينج هدول اللي بيجوا معه بيكون تقريبا نوعين، أول مخصص للمولر والثاني للبريمولر، وبيكون في عندي 4 مقاسات للباند، 3 مقاسات للويج. الويج بيجي منها أيضا 3 أنواع بنفس القياس، بيجي معها تاتشد ميتال ستريب بيعمل لي نوع من الفصل أثناء البريباريشن. بالنسبة للجاريسون حنشوف إنه هو عبارة عن 3 رينجات، عنده 3 مقاسات للرينجز، قصير وطويل وعريض حسب السن والحالة، وبيكون في عندي 4 أشكال للويج و5 أشكال للباند اللي بتيجي معه، وهذا بيعطيه توافق أوسع مع جميع الحالات. بالنسبة للتور في ام بنشوف إنه هو 4 باند، في منها قاسي وفي منها لين، وكل واحد منهم بيجي بمقاس نص و 0.35. طبعا الرينجات تيجي ب3 أحجام، صغير وسط كبير، وبيكونوا تقريبا بيعطوني 6 تصاميم. بالنسبة للسادل ماتريكس باند مثل ما شايفين تصميمه مختلف عن السكشنال ماتريكس، آلية الماتريسينج أيضا مختلفة. من أشهر الأمثلة عليها قلنا التور في ام، تجي بنوعين، كونتورد ونان كونتورد، تجي يعني مسطحة. الكونتورد بيستخدم بشكل عام أو يفضل استخدامه مع الكلاس 2 لما بيكون عندي بجوار السن مفقود، فأنا محتاج إنه تكون كونتورد already. أيضا لما بيكون في عندي مسافات بين سنية عريضة، أيضا لما بيكون في عندي مسافات بين سنية متوسطة لكن الحوافل اللثوية عميقة، ممكن أيضا تكون مفيدة مع تقنية الباند المزدوج، هنحكي عنها فيما بعد. لما ما بيكون عندي كفاية بالصدل لوحدة للانطباق بشكل كافي على الجدار اللثوي. مبدأها أنه هي في فتحتين مثل ما شايفين داخل الباند، بيندخل فيهم السبرينج كليب، وبيكون في عندي باكال ولينغوال آرمز أو أذرع دهليزية ولسانية، فبتعطيني امتداد لثوي عريض نقدر من خلاله نحن أنه نبني الجزء الملاصق اللي تم فقده. الكيت بيجي ب3 مقاسات بحسب نوع السن، بيختلف الطول باكال من الناحية الباكال لينغوال، وكل حجم له
3 أشكال. هون بدي أشير لأنه السبرينج هولدر يلي بيحمل الباند ما بيعطيني قوة الفصل اللي بتأمنها السكشنال ماتريكس، وهون ميزة للسكشنال ماتريكس إنه الرينج بالسكشنال ماتريكس لما بيطبق على الجدران الأسنان المجاورة، خلونا نرجع نشوف، فبيأمن عملية ضغط على هذا السن المجاور، فبيعمل نوع من الفصل بين الأسنان مثل ما قلنا، هذا أمر مرغوب. أما مع الصدل فالحقيقة هذا السبرينج هولدر فقط يحمل الباند، ما بيعطيني أي قوة فصل مع السن المجاور. هون بدي أشير إنه نحن لما بدنا نعمل ماتريكس لأي فيلينج بيكون عندي فراغ تقريبا 50 ل 100 ميكرون بسبب تقلص حشوة الكومبوزيت والباند نفسه مساحة الباند، فهي بتعمل لي انحسار من الطعام. لذلك مهم جدا نحن قلنا انه نعمل هذا الفصل الاضافي اللي بتامنه السكشنال ماتريكس، اللي لانه بهالحاله نحن لما بيرجع السن لوضعه الطبيعي بعد الفصل بيكون عوض لي مسافه ال 50 100 ميكرون اللي حصلت بسبب التقلص وبسبب مساحه الشريط، وهذا بالتالي يؤدي لتماس صميمي بين الحشوه وجدار السن المجاور. ثخانه الباند بشكل عام 50 ميكرون، وفي عندي 35 ميكرون وهو المفضل، كل ما قلنا أن ثخانتها بيكون أفضل، إنما الشائع والموجود في الماركت غالبا حنلاقي 50 ميكرون. فلذلك لابد من عملية الرينج إنه يعمل لي نوع من الفصل على الأسنان المجاورة ونشعره نحن وعم نحط الرينج. ومثل ما قلنا نحن وعم نطبق الباند مهم جدا إنه نحن ما نرفع الباند فوق الإطباق أكثر من نص ميلي، حد أقصى 1 مليمتر، لأنه لو كانت أعلى بكتير حتكون نقاط التماس الكونتاكت إيريا اللي بيخلقها الباند يلي هو أصلا مبرمج ليكون عند مستوى المارجنال ريج حتكون كتير أوكلوزال، وهذا أمر غير مستحب. أيضا ممكن نحن في سياق حديثنا عن أنواع الماتريكس نحكي أيضا عن بعض أنواع الماتريكس الأخرى الموجودة في السوق اللي ممكن تساعدنا خصوصا على مستوى الأسنان الأمامية، مثل مايلر ستريب جميعنا عمل بها، وهي بتكون شفافة شائعة الحقيقة في استخدامها مع كلاس 3 وكلاس 5 وكلاس 4. أيضا تيجاني السيلولويد الشفافة اللي بيتم من خلالها إعادة بناء تاج السن الأمامي بما فيه المنطقة الملاصقة. ممكن أيضا استخدام البايوكلير جاهزة بأحجامها طبعا ممتازة جدا. ممكن استخدام البالاتال سيليكون اللي بيعتمد فكرة إنه نحن نعمل واكسينج بالمعمل ونطبق عليه البالاتال سيليكون، وبعد هيك نحن نبني بحسب البالاتال سيليكون الجزء المفقود من السن. وكما تكلمنا أيضا البالودينت وغيرها من السكشنال ماتريكس. بشكل عام نحن لو كانت مسافة بين الأسنان صغيرة، مسافة الفصل، فممكن نستخدم السكشنال، ممكن نستخدم التوفلوماير بتحفظ، ممكن نستخدم السادل، ممكن نستخدم البايوكلير. في حال كانت المسافة متوسطة ممكن هون نحن إنه نستخدم السكشنال بشكل أساسي مميزة هون. أيضا ممكن نستخدم البايوكلير بس الأفريج وليس السمول اللي استخدمناها مع النارو سبيس. وممكن نستخدم أيضا التور السمول، مقاس السمول. في حال كانت المسافة كبيرة هون بصير صعب شوي نستخدم السكشنال، ممكن نروح إما على البايوكلير كيرفد، ممكن نستخدم التور الميديوم أو حتى اللارج. ممكن إنه نستخدم هون اللارج السادل، ممكن يعطيني فائدة إضافية. ننتقل نتكلم عن الماتريكس ويدج، والحقيقة هو مكون أساسي ومهم في نجاح عملنا في الماتريكس. أول شيء نحن بدنا نقوله بالنسبة للويدج هو دائما نختار حجم الويدج يكون أعرض من الفراغ بين السني، ضروري يكون أعرض عشان يعطيني الفصل اللي يأمن الفصل مع السن المجاور، يعمل فصل إضافي عشان يعوض لي الفجوة اللي قلنا بتسبب فيها الباند وتقلص الكومبوزيت. الحقيقة أنه في سؤال هون يبرز، هل نحن نضع الويدج من الباكل أو من اللينغوال من اللساني؟ والحقيقة أنه لا يوجد فرق، نحن نعتمد على طريقة الدخول الأسهل، المكان الفجوة الأوسع اللي ممكن تحلي ندخل الويدج بطريقة أفضل. نقطة ثالثة، الويدج من الخطأ أنه نضع الويدج فوق مستوى حافة اللثة، لأنه رح يقوم بأنه يعطيني كونتور مقعر للباند ويؤدي لأنه نعمل حشو بطريقة خطأ، وما رح يمنع لي التسرب اللي حاصل عند مستوى الجدار اللثوي. الصحيح أنه نحن بيكون تحت اللثة وذروته تضغط الباند باتجاه الجدار اللثوي. بالنسبة لأنواع الويدج طبعا معروف أنه نحن عندنا النوع الخشبي والنوع البلاستيكي. بلاستيكي مثل البايوكلير، مثل البالودينت،
بيعطيني تقريبا فصل بحدود 30 ميكرون. يتميز أنه هو أقل رض لكن الفصل معه أقل، وأيضا غالي الثمن نوعا ما. عندنا الخشبي اللي كنا استعملناه كثيرا خصوصا مع حشوات الأملجم قديما، مثال على التور في ام مثلا، الحقيقة بيفصل أكثر من 100 ميكرون بسبب أنه هو يتعرض للرطوبة اللي بتؤدي لأنه يزداد حجمه وينتبج، وأيضا هو رخيص الثمن. فهي المزايا اللي ممكن نحن نقولها بالنسبة للأوتاد الخشبية. بالنسبة لعملية التطبيق، نحن مثل ما قلنا بنضع الويدج وبعده بنحط الباند وليس العكس. وضع الباند ومن ثم الويدج اللي رح يخلينا مو قادرين نحدد بالضبط توضعه ومكانه بالنسبة للجدار اللثوي. طبعا حنشوف كتير من التكنيكس. ممكن نحن أي شيء بيلزمني لحتى أعمل انطباق الباند على الجدران السن اللي في الحفرة، فالحقيقة هو مرغوب. المهم أنه نحن نقدر نبني كونتور كونتاكت إيريا ومارجينال ريج بالطريقة الصحيحة. من الطرق اللي ممكن نستخدمها هي الدبل ويدجينج. إمتى بنستخدم هاي الطريقة؟ بنستخدم طريقة الدبل ويدجينج لما بيكون في عندي المسافات عريضة كبيرة. هون لو حطينا ويدج واحد هنلاقي انه انطبق الستريب على الجدار اللثوي من هالجهة لكن لم ينطبق من هاي الجهة لأنه ما في عملية تماس صميمي بين السنين. أو لما بيكون في عندي مثلا الحفرة نفسها عرضها واسع، يعني الجدران تمتد بعيدا عن جدران السن المجاور، فبهي الحالة لما يكون في عندي العرض الدهليزي اللساني للحفرة كبير أيضا يستطب وضع أو استخدام تقنية الدبل ويدجينج. عندي أيضا تقنية البيجي باك ويدجينج. والبيجي باك ويدجينج تعني أنه نحن نحط ويدج وفوق ويدج بنفس الجهة وليس من جهتين متعاكستين. الأول بيكون أكبر حجما والثاني أصغر، بيتيحوا لي أنه أنا أعمل عملية الضغط الباند على الجدار اللثوي. إمتى بنستخدم هاي؟ بطبيعة الحال واضح أنه نحن بنستخدمها لما بيكون في عندي عمق في الجدار اللثوي، مع بيكون عندي درجة لثوية مرتفعة وعندي انحسار لثوي، عندي جيب حول سني أو بريودونتال بوكيت، فتستطب هاي الطريقة. هون بدي أشير لنقطة، سؤال دائما بيخطر في البال. في حال أنا حطيت الويدج ولا يزال الباند لا تنطبق على الجدار اللثوي، ما العمل؟ الحقيقة أنه بهاي الحالات سواء أنه أنا وصلت لأكبر ويدج أو ما عندي ويدج مقاس أكبر، ممكن نحن ندفع الماتريكس بالاتجاه المعاكس ونخلي الباند ينطبق على الجدار اللثوي ونعبي هاي المنطقة من خلال تفلون. الحقيقة هذا بيعطيني فعل الدفع اللي مطلوب بهاي المنطقة لحتى نمنع التسرب. مثل ما شايفين نحن وضعنا الباند، حطينا الويدج. بعد أن وضعنا الويدج كان عندي عدم قدرة على ضبط المنطقة هي إنه الباند تنطبق على الجدار، فمنحط التفلون ليعمل لي عملية البوشينج أو الدفع للباند باتجاه الجدار. مثل ما شايفين أيضا ممكن نحن نعمل عملية دفع للباند بعد ما نحن ضبطنا عند الجدار اللثوي، نرجع نعيد الكونتور في هاي المنطقة بطريقة صحيحة ونعزل السن المجاور من أجل عدم تأثره بأي كيميكالز نستخدمها من إيتشينج وبوند. أيضا مثل ما شايفين ممكن نحن نستخدم أو نقوم بهذه العملية بعد تطبيق الحاجز المطاطي، ومن ثم مثل ما شايفين الحاجز المطاطي بيكون على السن المجاور اللي نحن عزلناه بالتيفلون، والسيكشنال ماتريكس والباند والويدج في مكان السن المراد ترميمه. فالحقيقة ممكن نحن أنه نستخدم رابر دام سيكشنال ماتريكس أو غيرها من أنواع الماتريكس لتحقيق نتائج أفضل. وهون كمان بدي أكد على أهمية إنهاء السطوح البروكسيمال بوكس وولز لحتى نقدر نعمل انطباق جيد بين الباند والجدران هاي، وأيضا انطباق الماتريكس نفسها رينج لحتى تعمل لي الفصل ومسك الباند بطريقة صحيحة. بهذا الشكل تنتهي محاضرة اليوم. أأمل أنه كانت محاضرة مفيدة. أتمنى تدعموني من خلال الاشتراك والمشاركة والتعليق واللايك. نلتقي إن شاء الله في المحاضرة القادمة للحديث ونستكمل خطوات عمل حشوات الكومبوزيت. دمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.